بعد ما فورناها وطابت، ها هي ولات بحال الزبده، ها هي طابت مزيان. عمروا عليها الزيت باش نطحنوها. هذه كناخذوها من ساعتها كنستعملوها، كناخذوا معلقه الصباح قبل الفطور ومعلقه ملي نبغيو نعسو وما نشربوش من وراها الماء. السلام عليكم ورحمه الله. اليوم ان شاء الله جبت لكم فيديو جديد اللي هو ديال الشريحه. كيف كتعرفوا في هاد الفصل الشتاء كتكثر فيه الكحه وكيكثر فيه ضيق التنفس والرواح، وخصوصا الوليدات الصغار. هاد الشريحه البلديه وخصوصا هاد الكحله كنحتاجوا فيه، هاد الوصفه كنحتاجوا فيها الشريحه البلديه وجوج كركوبات ديال الثومه، معلقه كبيره ديال الزعتر وزيت العود. تبعوا معايا المراحل. بعد ما غسلنا الشريحه من الغبره وداك التراب اللي فيها، غادي ناخذوها نديروها في كاسرونه، غنخويو عليها الماء ونخليوها واحد الساعه تترقد مزيان باش ترطب، وعاد نصفيوها ونديروها في الكسكاس. بعد ما صفيناها نديروها في الكسكاس. رطابت، هي رطابت، نعزلوها اللي لقيناها خامجه نلوحوها نحيدوها ونخليو غير مزيانه. نقيوها دابا، غادي نحيدو منها هاد النباته ونخليوها تفور. بعد ما حيدنا ليها دابا النباته كلها، ها هي، وغنزيدو عليها داك الكركوبه ديال الثومه اللي نقيناها، نديروها حتى هي تفور معاها. ودابا نديوها تفور. بعد ما فورناها وطابت، ها هي ولات بحال الزبده، ها هي طابت مزيان. غادي نكملوا الطريقه ديال الوصفه ديالنا. نديروا النص ديال الشريحه نديروه في الميكسور، ونديروا عليه الثومه المسلوق اللي مفوره معاه، نعمروا عليها الزيت باش نطحنوه. نديروا الزيت حتى تغطى الجهد اللي طحن فيه. طحناها، ها هي تنيلات. دابا غنديروها في شي قرعه ونخليوها عندنا. ما طحنا الشريحه مع الثومه وزيت العود، زدنا عليها واحد المعلقه ديال الزعتر محكوكه باليد. وهذه كنستعملوها ديك الساعه. ناخذ معلقه هكا، معلقه الصباح قبل ما نفطروا، ومعلقه قبل ما نعسوا وما نشربوش من وراها الماء. وهذه كنخليوها، كنزيدوا نخليوها صحيحه، وكنزيدوا عليها الثومه خضراء نقسموها على جوج باش تطلق داك المفعول ديالها في الزيت، ونزيدوا عليها معلقه ديال الزعتر حتى هي محكوكه باليد، ونخليوها من 10 ايام حتى الاسبوع في الكوزينه بعيده على الضوء. نخليوها حتى تطلق عاد نستعملوها. هذه كنستعملوها في الوقت ديالها، ملي كنطحنوها كنستعملوها. وخصوصا الوليدات كيمرضوا في هذا فصل الشتاء، ونقصوا شويه من داك السيرويات، وفيهم كل شيء طبيعي فيها، ووصفه فعاله ومجربه. وما تنساوش تدعموني وتفعلوا لي الجرس باش يوصلكم الجديد ان شاء الله، فضلا وليس امرا. والسلام عليكم ورحمه الله.